احمد يا اسطى، ولا يا احمد. انا مش بنادي عليك يا عم، ما تردش ليه؟ هو انت رديت يا عليا؟ اسطى عمال اقول يا احمد يا احمد يا احمد من الصبح، ما حدش رد. احمد مين يا اسطى؟ انا راين جوسلينج. لما بتشوف مسلسل ما او بترتبط بشخصيه ما في المسلسل، ايه بقى بحكم ان الاحداث اللي حصلت مع الشخصيه دي، مثلا لو شخصيه مثلا زي توماس شيلبي عيلته مثلا كلها ماتت واتضرب بالنار 300 مره وخلف عيل ابن مش بتاعه اصلا. المهم دي اكيد مش الاحداث اللي بتحصل معاك، بس انت فاهمه اللي هو ايه. اشتغلت في صيدليه بتاخد 1200 جنيه وال 1200 جنيه اصلا بيبيعوا في المواصلات والاكل وما الى ذلك، فانت اللي هو انا عايزين زي توماس شيلبي. بتبقى توماس شيلبي الاسبوع ده وخلاص بينتهي الامر. في بقى خلاص اللي هو من ساعه ما شايف بيكي بلايندرز انا توماس شيلبي خلاص. بيدخل مواصلات يقعد في الاخر على اساس اي دونت كير بقى، ويبقى ميستيريوس مان وكده، وعشان خايف فيلم الاجره. عارف انت السيجار الكبير اللي هو بيحط السيجار ويتصور بيه، ما بيولعوش طبعا عشان هو كيس شطه بالليمون هيوديه في ده. بيركب الدخان اللي بيطلع من السيجار دي ببرنامج كاب كات او بيكس ارت، او يمسك مسدس بتاع جده بص على الارض كده اللي هو اذا انت عندك ماجستير في الانتقام انا دكتوراه في عارف امثله حمودي او بيبقوا محددين الدقن كده. في وقت حتى ان يسطا ان انا اعمل شيء انا عايزه، يعني انا مش عايز اعمل اي حاجه من الحاجات دي. انا فجاه لقيت نفسي مربوط بحد ومضطر اشتغل 13 ساعه في اليوم. انا اقول لك كلمه واحده بس، حد قالها لي قبل كده، فوك توماس شيلبي. سو ديب. بالمناسبه انا توماس شيلبي كنت مقتنع بالحوار ده فتره يعني معينه. انا دلوقتي اتفرجت على مسلسل اسمه بريكنج باد، فانا والتر وايت. عشان ما ادعيش المثاليه بصراحه، انا قعدت سنتين من حياتي مقتنع ان انا دراجون بول، مش شخصيه بقى في دراجون. انا المسلسل يا اسطى، بص شايف المسلسل ده انا المسلسل كله. فكنت بقى قبل ما ادخل الدش الساقع تقعد حبه كده قدام الدش بتبص له يبص لك تبص له يبص لك لحد ما ايه تستجمع قواك وتخش. في ناس بقى عشان تستجمع القوه دي تفتكر الناس اللي في كوالالمبور فمش لاقيه تاكل، فحاجه تشجعك فعلا اللي هو الحمد لله انا عندي دش ساقع وخايف اخشه. قوم بقى داخل انا بقى بفتكر جوكو. كانت دي شخصيتي على منتدى ستار ديما، كان منتدى كده مجمع الناس اللي مقتنعه فعلا انها شخصيه انمي. شخصيات الانمي معروف انها شخصيات مكتوبه مرسومه، حاجه من اللا شيء بقت شيء. هو بقى ياخد الشيء ده انا ون بيس انا وبيبقى شحط. يعني أنا لو دي فتره من حياتك، كلنا كان عندنا فترات زباله. كان اللي بيتصور فلتر الكلب، في اللي كان بيبيض نفسه معرفش ممكن يعني زي، لكن ده حرفيا ده حياته. انا فين بود مثلا تيجي تقول له يا اسطى خش هات لي كيس مولتو من جوه، يقول لك انا من كان ده يقدر عشان ما اقصدكش انت بصراحه سواك يا اسطى تستقبل شويه. عبد النور سيد محمد حلاوه، سقطت في اولى اعدادي في الدراسات والتربيه الاسلاميه، ومن النهارده قررت ان انا للعنتر. واستنوا تراك الجديد على الاقل في اي سنتر بيدي اعداديه او ثانوي في كل مجموعه علوم 3 أو 5 شبه سكنات بابجي، حرفيا عامل شعره 5 الوان على الاقل، بحيث لو حد عجبه الخامه يشتري بوكسرات صيني. وهو مقتنع فعلا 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 لا فعلا. عارف انت هو لو هي موهبه مثلا طريقه بينفذ بيها عن غضبه، مش دي شخصيته الوحيده، بيعرف يتعامل مع بشر عادي، بيتكلم في نطاقات اخرى، اوكي تمام. كلنا عندنا شيء تنمين بيه بنسبه 20% بنبحث عنه. لو بقى بيجي دي مكتب اللي هي بتبقى كفاح وبتاع، لو جبنا لك اعظم احمد خالد توفيق، مين محمد خالد، لو جبنا لك اعظم كاتب في هذه الدنيا يحفر لك في كهف قصه كفاحك، هيالف لك كمان الاوريجن ستوري بتاعتك، ان انت طردت من البيت وكل اللي معاك كان 5 جنيه، صرفت 3 منهم في السايبر و2 منهم تقريبا جبت بيهم سيجاره تطفر. لزوم الطرقعه والكريزنس له جوانب اخرى من شخصيته، فاهم؟ ده الجانب الوحيد، ما فيش جوانب اخرى من شخصيته. ده انا صح للعنتر. السنتر ده بقى هتلاقي 3 للعنتر على 2 اوزي فيرت و3. خش اسمع اغنيتي الجديده وحشه. تعالى بقى قول لي 1+1 بكام. طبعا مثله الاعلى بيكون اعلى مني ومنك ومن اللي واقف ورا الكاميرا دلوقتي، لان هو حرفيا بيكون مصطبح. يبقى بقى بيشتغل لك مدحت شلبي في الراب مثلا، انت قاعد معاه سمعك بقى تراك اختك دينا في وسط يقوم موقف بقى يقول لك يا اسطى ابو يوسف هنا يقصد يديس تراك ميكروباصات الساعه 2 الظهر، يعني مثلا لو تراك انجليزي بالذات فك قوم وقف يا اسطى فك يعني تبا ماي انا درست ثالثه اعدادي ثانيه اعدادي اولى اعدادي وخدت منهج الانجليزي، فاهم؟ مش لازم كل شويه توقف وتشرح لي هو قصده ايه، لان انت تقريبا ما تعرفش هو قصده ايه. يعني هو قاعد في الاوضه عادي تك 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 وغناها ونزلها، هو ما كتبش شرح التراك. في ناس حرفيا عامله قنوات مبنيه على الشيء ده، ان هو يشرح لك ابو يوسف يقصد ايه اللي كتبه في تراك عزرائيل اللي هو ملك موت اصلا، فده معناه ان ابو يوسف ما
من الموت واقرع. تعمل ايه في وقت فراغ؟ انا اه انا راب. بعمل إيه في وقت فراغي؟ بس انت ما يعني ده وقت فراغ، انت بتعمله في وقت فراغ، بس انا بعمل ده في اي وقت. بس دي مش حياتك كلها. يعني مثلا لو انا جيت قلت لك 1 زائد 1 تقول لي 2. عارف منهج رياضه اولى اعدادي، لو كلمتك في موضوع تاني هتبقى فاهم. أيوة. في ناس يا اسطى بقى ايه، نجيبها من فوق الفول. ياخد بقى عقليته ومبادئه مش بعيد، ياخد الدين من استغفر الله العظيم يا رب، من الراب، اللي هو مثلا تيجي تقول له يا اسطى ستك ماتت، يو دام مان، سمعت اغنيتي الجديده شاوت اوت ستي. انا قابلت ناس كده، انا فكرتي مش مبنيه على شيء سطحي ابدا، انا فعلا اختلطت بالناس دي. الوقت الفراغ انت بتستخدمه عشان تنافس عن نفسك. انا عن نفسي مثلا بلعب جيمز بعد يوم مرهق من اللاشيء، فبتروح تلعب مثلا فورتنايت، في اللي بيلعب سله، في اللي بيروح الجيم. وعلى ذكر السله، في بقى ناس ليبرون جيمس ده بالنسبه له اسلوب حياه. يعني لو بوز عقله مثلا يقعد يفكر ليبرون جيمس كان هيعمل ايه في الموقف ده، ومخكر السله حادفها في وشه. هو الغى العالم اللي احنا عايشين فيه بكل المعتقدات والحاجات اللي موجوده فيه، وكره السله بقى على العالم بتاعه، مصطلحاته وقدوته ليبرون جيمس. اي حاجه بيقولها كوبي براينت بالنسبه له ده الليجاسي بتاع البشر كلهم. تحسه بيترحم عليا كأنه شهيد في اكتوبر مثلا، كان زي ابويا. لو مثلا بيلعبوا مع بعض 1 في 1، صاحبه راسه تقع تتفتح في البتاع، يخش عليه بقى هو انت صاحب المرحوم؟ انا صاحب طيب انا مش عارف اوصلك المعلومه دي ازاي، ولكن صاحبك يعني تعيش انت. لا حول ولا قوة الا بالله. حضرتك والدة محمد؟ ايوه انا يا ابني في ايه؟ طيب انا مش عارف اوصل لك الفاجعه دي ازاي. يا ساتر يا رب، ولا يا ابني في ايه؟ شخت ابنك 16-0 وعملت عليه اليوب دنك، هو ميت جوه اهو. ابني انا يتعمل عليه اليوم دنك. بقال الله. التعاملات البشريه بتبقى تقريبا 0%. شايف نفسك فين بعد 5 سنين في الام بي اي ان شاء الله؟ طب ايه السكيلز اللي انت بتملكها عشان نوظفك في شركه المحاسبه اللي عندنا؟ بضلك فاينانشال ستيتمنتس. ما بيعرفش يتعامل في طابور العيش، مش بيتكلم زي البشر العاديه، بيبقى كله مقتبس من السله. اللي هو مثلا لو هيتصور صوره بطاقه، انت تجيله في حتته هتلاقيه بيسندل معاك، لكن في اي موقف اخر الطفل هيبقى عنده خلفيه عن احسن رد عنه، مش عارف يتعامل. لو انا كلمتك انت بترد عليا بمين؟ انا قلت لك يا اسطى هرسه، تقول لي الوضع تعمل كده، الوضع حزين. مين؟ محمد عادل امام مثلا، اسطوره. بس عارف مين محمد رمضان اللي هو عامل كده يا اسطى؟ بقول لك ستك ماتت، هو الا محمد رمضان. في مين برضه بتاع باتريك بيتمان ده اللي هو بيعبر عن السيجما ميل. السيجما ميل باختصار اللي هو مثلا حد يقول لك تعالى الصبح، يقول لك لا، يقوم يصلي مثلا، اللي هو بيعمل الشيء الصح. فمثلا لو شاف فيديو لواحد بيضرب ست عشان ست، يا اسطى الست ماتت. شوف ست مثلا اتداست في الشارع، العربيه دي سجن. زي ما الطفل يتعلم كلمه جديده ويفضل يرددها بلا كلل وملا ملل، بيزهق بعد مثلا 6650 مره. حلو قوي حبيب قلبي يا ابو حسين، انت عندك نقص بشخصيتك. هيبقى مفيد ان ما يكونش محرك حياتك الوحيد وعقلك الوحيد هو شيء واحد فقط، وتنسى تماما مختلف الجوانب الحياتيه. على الاقل هتحتاج 1% تعامل بشري، 1% مصطلحات تستخدم بديهيه زي ان شكرا، الرد عليها العفو، لما تغلط تقول انا اسف. الحاجات دي فعلا فعلا يا جدعان في ناس لا تفقه عنها شيء. او بنات اعدادي لما تحب بيلو ايليش لمجرد انها بتحب اللون الاسود مثلا، انا حزينه على فكره، مكتئبه، استخدموا الاكتئاب ده عادي، لا انا ديبريست، حاجه كده تفتخر بيها. او يسمي نفسه توكسيك محمد مثلا، لو انا محمد المفسي، اللي هو ما تلبسيش البنطلون ده تاني. وغالبا بينادوا بعض بلفظ بابا وبنتي. يعني كنت مقتنع برضو وانا صغير ان انا باتمان، مش وانا صغير قوي، سنتين مثلا. طول بقى الصبح ببقى في مصالح حكوميه عادي، بالليل بقلع اللبس اللي انا لبسته والبس بقى الكاب والماسك وانزل ارقام سيتي المصحه النفسيه عشان اتعالج واخد الدواء بتاعي. لا عارف البنات في تايلاند يلا الطوال دول مش بنات. لون بتحبه؟ اخضر او ازرق او اصفر. ماشي، انا جبت لك برتقالي. هذا كل ما يقال، انت حر ما لم تضر وما لم تتعدى حدود الله. تحياتي.